Pratiquement كيما ال mi-temps الاول كيما الثاني، معناها on a dominé، شدينا الكره، معناها ما سيطرنا على مجريات الماتش الكل. ضيعنا برشا ال mi-temps الاول، mais l'adversaire ال mi-temps الاول ما عملش فرص. Deuxième mi-temps استغل الطلوع نتاعنا، استغل الطلوع نتاعنا، معناها l'attaque، فهمني، والكوره وال contre-attaque، ماركونا بونتو الاول. بعد حاولنا نرجعوا في الماتش، عملنا تغييرات، هبطنا معناها les attaquants نتاعنا، لعبنا اخر معناها les cartes اللي عندنا، فهمني. في الاخر على contre-attaque ماركونا البونتو الثاني. قلت له ماتش مبروك عليهم، عملوا ماتش تكتيكيا باهي، تفوقوا علينا. نحن ولادنا كيف كيف عملوا ماتش باهي ممتاز، طبقوا اللي عليهم. الله غالب، كورة مرات ما تحبش تدخل. كي يجوك اربع وخمسة فرص nettes قدام ال cage وشبكة فارغه، كل شيء ما تماركيهم، c'est normal باش تخسر مع فريق، معناها مع فريق حاضر، مع فريق مستانس بأجواء الرابطة الثانية والرابطه الاولى. مبروك عليهم، وان شاء الله ان شاء الله تمشي معنا كورة وكا، وان شاء الله ان شاء الله الماتشات الجايين خير.